السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. اليوم ما شاء الله عندنا الصانيه هذه راه باقي الله شاريها مولا جديده، ولكن فيها واحد الصوت هو الصوت الا سمعتيها تقول البياله راه مشات، وهي خوتي راه ماشي البياله، راه باقا جديده. اجينا غندخلو ال vitesse، عود لتحت مع الصوت اللي فيها. وخوتي شوف الصاني راه ما عمرها كتجيب سيلندر ديال لامينيو. هاد السيلندر هذا راه ماشي ديالها، لا سيلندر ولا culasse. دابا هو ما دارولاش cylindre و culasse ديال الصانيه، داروها ديال البيكان. ها هي شي هذا cylindre و culasse ديال البيكان. ويا خوتي راه ما كتجيها شي cylindre و culasse ديال البيكان. ها التقرقيب هذا كاينه في بيكان، ما كايناش في الصانيه. واليوم ان شاء الله غادي نحيدو هذا السيلندر هذا، نحيدوه ونديرو السيلندر ديال الحديد ديالها، وان شاء الله تدير تسمعوا الصوت ديالها وعطينا الراي ديالكم. والسيد هذا الله يهديه راه زعما كيبيع الماطر، ولكن ما كينصحش شي بنادم. علاش؟ الله اعلم علاش كيدير لهم هذا السيلندر ديال البيكان، ما عرفتش علاش، واش حيت رخيص ما فهمتش. وهذه اخوتي معلومة باش الانسان اللي بغى يشري موتور يطلع على السيلندر الا لقاه. شوف الا لقيت هذا السيلندر في هذا اللون هذا او لا لامينيو ما شديش. السيلندر ديال صانيا راه ابيض، وهذا السيلندر ديال صانيا راه كحل وحديد. وهذا ال culasse هذا راه ما كيكونش في هذا اللون هذا، راه كيكون ابيض، كيكون بحال هذا اللون ديال اش اسيدي، بحال هذا اللون هذا culasse كيكون بحال هكا. هذا هو اللي كاين اخوتي. ان شاء الله غنوليو نصلحوه ونديماريوه ونسمعوا الصويت اللي فيه وعطيونا الراي ديالكم. هذه باش الانسان ما يبقاش يتحشالو. وهادشي اخوتي راه في القصر، هادشي راه في القصر الكبير فاش كيوقع هادشي هاد ال trafic هذا راه كيوقع في القصر الكبير. هذا هو اللي كاين خوتي. الموتور ديالنا هو ناضي، اللهم بارك، طلع هو هذاك، ما بقى فيه لا تقرقيب لا والو. هو ديال الماكينة هنا، هذا هو الصوت ديال الصانيه، هذا هو السيلندر اللي كان فيه خوتي. وهذا خوتي ما ننصحكوش باش ديروه شي، وهذا حتى الا بغيتو ديروه خصكم ديروا له بيستون قاصح على اللي كيكون فيه، حيت هذاك البيستون اللي كيجي فيه كيكون كيلعب، وهي اصلا هذه ملي كتكون واسعة شوية ضروري ما تقرقب. حتى ديال البيكان ماشي ديال الصانيه. والانسان دائما يحضي راسو، يحضي راسو. هذيك السيلندر هذاك راه ماشي ديال الصانيه، هذاك ديال البيكان ما خصوش يلصق للصانيه. هذا هو اللي كاين. وزائد هاد joint culasse هانتوما تشوفوا اخوتي، joint culasse راه غير عادي فهمتي، والصانيه كتدي ديال الحديد، داير لها غير هاد ديال الكرتون، هذاك راه ما صالح شي. هذا هو اللي كاين.